حضرات النظارة ونظرات، رمضانكم مبارك وصحة شريبتكم. وكما يقول المثل، كل شيء بالمكتوب لكن مكتوب وفاه، إذا كل شيء بال logique السياسي. برشا ناس تسائلوا وين توفيق العبيدي وكذلك وين logique السياسي. نحب نقول لكم اللي توفيق وكل فريق ال logique السياسي كانت عنده شوية ديوانة مع العباد، لكن الحمد لله الديوانة، عفوا، الدوانة وفات. إذا حضرات النظارة ونظرات، نرجعوا ونعاود نقول لكم إذا كل عام وانتم حيين بخير، ويا جبل ما يهزك ريح كما قال سي مصطفى بن جعفر في مؤتمر النهضة، واللي بالمناسبة هذه حضرات النظارة ونظرات نحب نحييه ونقول له يا حوتة ما تهزك حمامة ويا تكتل ما تهزك نهضة. ننطلقوا إذا مع آخر الأخبار والمستجدات، واللي نبداها مع الحدث الرياضي، ألا وهو الألعاب الأولمبية اللي تدور في لندن، واللي عرفت والحق يقال نتائج مخيبة ومخيبة الآمال من طرف الرياضيين التوانسة. وهذا ربما مش غريب مادام سي المنصف مشى وحضر في الافتتاح، لكن والحمد لله من الطاف الله انه فما رياضي من بين الرياضيين التوانسة تميز وكذلك جاب نتائج اقل ما نجم نقولوا عليها انها مشرفه. بالله العظيم توفيق، تنقول لك انا ابراهيم الصيد، انا ابراهيم قصاص، فهمت؟ toi très bon aussi moi، فهمت؟ تنا le seul الوحيد اللي شرفت راية تونس بكرعية ويديا، فهمت؟ عفوا سي ابراهيم القصاص، نحب نقول لك احنا قاعدين نحكيو في الرياضه، تنجمش تسامحنا وتفسح المجال للرياضيين. شنو تقول انت توفيق؟ تنا ابراهيم قصاص، انا اللي جبت الميداليات في لندن، فهمت؟ شنو شد عندك يا توفيق، فهمت؟ انا اللي جبت ميدالية ذهبية في المبارزة بالبوسعاده، وكذلك جبت المبارزة بالستلوات، وكذلك ميدالية فضية في الرمي بالظلف، ولا شنو يا توفيق؟ الانجليز بالله العظيم يبوني وينادولي يا مستر قصاص، تسعات يعيطوا لي يا مستر كيوتا، والنبي انا نقول لك ونقول لهم تكثر من العسل اللي مصاد، فهمت؟ كيف توفيق؟ نقول لك انا تو عندي مسابقة في الجري وراء التماسيح، وغير ادعوا لي تنجي الاول، فهمت توفيق؟ بالله العظيم توفيق بيناتنا كمش انا خايف من المية نتاع ال piscine لا يطلع فيها كوليرا، راني زدت جبت لكم مدالينا نتاع سباحة وغطس، فهمت؟ خويا ابراهيم، بكل صراحه، ربما باش ما نقولوش بكل فياضه، ما نجم نقول لك كان ان شاء الله بالتوفيق، وبالطبيعه مش توفيق العبيدي. اذا ننتقلوا حضرات النظارة ونظرات، بما ان في شهر رمضان وفي رمضان معروفة اللي يحلى السهر، قلنا يا حبذا نخليوكم مع غنايه اكيد باش تنال اعجابكم، وهي ل groupe نتاع راب جديد فيه وليدات يعملوا الكيف، سماوا رواحهم ترويكا بويز. نخليكم معاهم ونقول لكم تصبحوا على الف خير، وموعدنا معاكم غدوه في نفس هذا الوقت. الى اللقاء. بكل محبة، امنامس منصف and مرزوقي حمادي جبالتي الشيخ الشودع مرزوقي جبالتي جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. والله مش من اللي انتخبوني هما 4 كيلو كراس اشهر يتصبوا، مانيش مهبول باش نستقيل كيف ما عبوا، انا قاعدين وباركين على الكراسي ومعنا بالنا باللي قولوا الديماسي، عجبني هوني للعمل الحكومي وانا معدي شبابي الكل في برج الرومي. جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. داخل قصر قرطاج مشمر على زنودي، خايف نخرج منه ونبكي ونندب في خدودي، يما ضربوني طول في صلاحياتي، كان نلقى في قصر قرطاج نعدي حياتي، الشعب يعاني يعيط على قوته ينادي، وانا مازلت نبكي ونشكي على البغدادي، وين باش نتعلمها صنعة الرئاسة، وانا معدي عمري كله تحت الحراسة. جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. ثورة عملها الشيخ يوسف القرضاوي، والشعب التونسي مسلم وليس فرنساوي. نقضي على الفقر والبطالة بالفتاوي. يا المنصب يا مرزوق امشي لي كعب ملاوي. شكرا للشيخ موزة وشكرا للجزيرة، بعد ما وصلنا للسلطة قعدنا في حيرة. شعب لا يفطر لا يتعشى ولا يتغذى، والماء مقصوص والوضعية صعيبة جدا. رشودة رشودة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة. رشودة رشودة رشودة، رشودة. جبالتي جبالتي جبالتي. كل محبة امنامس منصف and مرزوقي. جاي من المعارضة للحكومة، جاي من المعارضة للحكومة.